اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم ان شاء الله جيت نوريكم هاد ال résidence الزوينة ما شاء الله في عين السبع، باغا تباع ان شاء الله. فيها بزاف ديال الاقامات، بزاف ديال الشقق ومساحات مختلفة مع جميع الطوابق. بالنسبة للاقامة جات في عين السبع، وواحد الموقع جد ممتاز، قريب لكم جميع المرافق العمومية اللي كنحتاجو، بالنسبة للمقاهي، محلات تجاريه، مدارس، les médecins، donc هادشي كلشي قريب لكم ان شاء الله. بالنسبة للاقامة عندها جوج واجهات، كتوفر على مصعد وعلى parking sous-sol. donc اجي نشوفوا ان شاء الله l'appartement اللي غنوريكم دابا بواحد المساحه، واللي عجبتو شي حاجة ما عليكم غير تواصلوا معنا ان شاء الله على الانستغرام اللي هو حنونه ترافل، هكذا ان شاء الله، باش نعطيكم رقم التليفون ديال المقاول مباشره. بالنسبة للواحد اللي باغي يدير اشهار او اعلان العقار ديالك، عندك فيلا، عندك مشروع جديد، عندك ارض، عندك اي حاجة باغي دير لها اعلان، باغي تحط عندنا في القناه، ما عليكم غير تواصلوا معايا ان شاء الله على انستغرام اللي هو حنونه ترافل، نفس السمية ديال القناه. يلا نبداو على بركة الله، اجي شوفوا الفيديو. جميع المعلومات ان شاء الله تلقاوهم في اول تعليق. شوفوا معايا هاد l'appartement اللي غنصور لكم دابا، هذه فيها 74 mètres carrés. كما كتشوفوا عندنا هنايا الدروج، كاين هنا l'ascenseur، عندنا جوج جيران قبالتنا، c'est bon. donc نوريكم هاد l'appartement ديال 74 mètres carrés، غنوريكم اصغر مساحة عندنا في ال résidence. عندنا مساحات مختلفة ما شاء الله. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله يتواصل معنا على الانستغرام اللي هو حنون ترافل، نفس السمية ديال القناة ان شاء الله. وغنوريكم جميع المساحات اللي عندنا في ال meuble. بالنسبة للاقامة جات في عين السبع. هانتوما هنايا مجموعين الغرف، شوفوا ما شاء الله la finition كيفاش دايره. بالنسبة للاقامة جات شوكه، عندها جوج واجهات، كاين هنا الصالون وهنا غرفه. هذا هو الباب ديال l'appartement، كما كتشوفوا ما شاء الله la finition كيفاش دايره، كاين الخيال، les spots، القبص في ال plafond، الارضية بالرخام. هانتوما ان شاء الله اللي عجبتو شي حاجة ان شاء الله في هاد ال résidence وبغيت توكل على الله، ما عليكم غير تواصلوا معايا ان شاء الله على الانستغرام اللي هو نفس السمية ديال القناه. غنجيبوكم حتى لعين المكان ان شاء الله وغتتفقوا مع المقاول باذن الله، ولا غنعطيكم رقم التليفون ديال المقاول مباشره. ولكن بالنسبة للناس اللي باغا تشري، ماشي اللي باغا تسول. اللي باغا تسول تسولني انا في انستغرام، كنجاوب على كلشي. donc هذا هو الصالون، هانتوما شوفوا ما شاء الله. انا كنصور لكم بشوية en détail باش تعرفوا شنو كاين. بالنسبة للناس ديال خارج المغرب كتوصلني على عين السبع، احنا كنحط لكم عين السبع الايامات بزاف هي والبرنوسي بالثمن اللي هو مناسب. donc كما قلنا هنايا الصالون، هانتوما كاين هنا الصالون. غنشوف لكم هاد البلاصة، هاد الغرفة اللي متكيه على الصالون، هانتوما هادي غرفة بالحمام ديالها، وعندها واحد الباب كيخرج للبالكون. شوفوا ما شاء الله la finition top top top، ال résidence كلها هكا بنفس la finition. غنخليكم جميع المعلومات ان شاء الله في اول تعليق بالنسبة للمساحه والطوابق اللي باقيين عندنا والثمن. هانتوما شوفوا ما شاء الله، هذا الحمام داخل في الغرفة. هذه المساحة ديال الغرفة، شرجم كبير، وعندنا بالكون كما كتشوفوا، بلاكارات، شي حاجة اللي غزاله وكتحمق، la finition، الصباغه، كلشي la finition top top. يعني تجيبوا حوايجات ديالكم وتسكنوا فقط، يعني ما كاين لا تعاودوا في الصباغه لا في الزليج لا في حتى حاجة، la finition غزاله. هانتوما غنشوفوا هنايا باقي الغرف. هذا الحمام ديال الضياف ديال les invités، هانتوما شوفوا ما شاء الله. وهذه الغرفة الثانية. هذه الغرفة الثانية، شوفوا الشرجم ديالها كيطلع على وسط العمارات. ونشوفوا دابا الكوزينة. بالنسبة لهاد المساحة ديال 74 mètres carrés، هذه فيها جوج غرف، جوج حمامات، صالون وكوزينه. هنايا كما كتشوفوا كاينه كوزينه، شوفوا ما شاء الله la cuisine، cuisine équipée، بلاصة ديال الثلاجة، عندكم فوق plaque la hotte، بلاصة ديال les machines، يا la machine à laver يا la vaisselle، دايرينها en beige. عندكم بالكون، مازال عندنا l'espace الفوق بلاكارات. هذه المساحة ديال الثلاجة، شوفوا ما شاء الله ليفي. وهنايا كاين هذا البالكون صغير. Donc هادي 74 mètres carrés. Donc mes amours، كما شفتوا معنا ال résidence كيفاش دايرة، شي حاجة اللي كتحمق. وعندنا المساحة، اصغر مساحة هي 74 mètres carrés. بالنسبة للثمن هو 11500 درهم المتر، والثمن راه قابل للتفاوض ان شاء الله. الا عجبتو شي حاجة ما عليكم غير تواصلوا معايا على الانستغرام اللي هو نفس السمية ديال القناة، هكذا ان شاء الله باش تجيو عندنا لعين المكان وتشوفوا l'appartement اللي غتناسبكم وتقتنيوها ان شاء الله في اقرب وقت. يلا خليتكم على خير ومع السلامة. ما تنساوناش من like ومن partage هكذا باش الفيديو يتحرك للناس اللي باغا تجي في العقار. وبالنسبة للناس اللي باغا دير اعلان، عندك عقار جديد، مشروع جديد، فيلا، ارض، اي حاجة عندك باغا دير لها اعلان تحطها في القناة ديالنا، ما عليكم غير تواصلوا معايا على الخاص على الانستغرام اللي هو نفس السمية ديال القناة حنونه ترافل. وهذا الشيء اللي كاين. يلا خليتكم على خير ومع السلامة.